عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسخرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك صرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجوه إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحدف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أبوال الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس ربه إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل للويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم والنطرح عنا نيرهم الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدته سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم بقذيب من حديد ومسل آنية الفخاري تصحكم بل آنا أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنون لي كسيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أزنان الخطى صحك تهم للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أهل بوية إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدتي فرقت عني ترأف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكلوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكزيم أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه إغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم إسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أتجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أغضيت تنستي يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرسله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قداما أي كالقدساك بمخافتا إهدني يا رب ببراك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كالالتنا أغلبو يا رب يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ودب دموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيني شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى الزموات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنماء والبقر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السادكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها قلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو ربون علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص عرانيتان كلام الرب كلام النقي في الضطون محمد مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الضهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقصرت أعمار بني الباشا آه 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 هللي مويا إلى متى يا رب تنساني إلى الانكضى حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردده لإسم الرب العالي أهدده يا رب رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السارك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرب ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أغضره يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدمام ولا أذكر أسماءهم بشفتي أرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهل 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 السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبروا بعمل يديه يومين إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء لا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيمون الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي ومخلصي أتنقى من خطية عزيمة يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائه لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطى يا شبابي وجهلات لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقي جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضها نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي أنظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي أنظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي أنظر إلى أعدائي فإنهم فاتقصروا وأبغضوني ظلمان أحفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشرا فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده يا رب الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلان يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى سخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبح وأرتل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك قل لي معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب سبيل آآ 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 مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداي لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسماك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك سرت لي عونا وبزن جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراءك ويمينك عددني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون أليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليزهر وجهه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتقيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله لك الشعوب فلتحشاه جميعا أقطار الأرض الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محبوا خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت محيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتية سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلى هنا الساكن في الأعالي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطراب الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاقرة ساكنة في بيت أمي أولاد فارحة الليلويا يا رب اسمع صلاتي أنصت إلى تلبطي بحقك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كله حيون لأن العدو قد تعضى نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربت في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأن إليك رفعت نفسي أنجزني من أعداء يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتان لأنك أنت هو إلهي روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستأصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا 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 أليلويا وأردل لك وأردل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلاك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض قد يبعمه أردي أَخْرِلُوا أَخْرِي أَخْرِهُ عندما ضجر قلبي على صخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الظهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخياء في اسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الدهور لآفي نظوري يوما فيوما أهللو يا الله يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأراك وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاك نبارك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرط لي عونان وبذل جناحيك أبتهج التحكت نفسي وراءك ويمينك عددتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يدي السير ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرح حوب الله ويفتخرون كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد تسد أم تسد أم تسد تسد ليطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرف في الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعاً الأرض أعطى صمارتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميع أكتر الأرض بارده إيه أه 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 اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخجل طالبوا نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويخجل الذين يبتغون ليشار وليرجع بالخزي سريعاً القائلون لي نعماً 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 وليبتهك ويفرح بك جميعاً الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصاً فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفكير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي إيه أه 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 البحر مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان قشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصور وجد له بيتان وليما مدعو عشا لتضعو في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوام ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاف المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضعا يسرون من كوتين إلى كوتين يتجلى إله الآلهة في سيونة أيها الرب إله الكوام استمع لصلاتي عن سيتي يا إله يا عكوب وانظر أيها الإله ناصرنا واضطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمن ويعطي مكدان ونعمتان الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوام طوبى للإنسان المتكل عليك رضيت يا رب عن أرضا رددت سبيا يا عكوب غفرت أسامي شعبك سطرت جميع خطاياهم حللت كل ركزك رجعت عن سخط غضبات ردنا يا إله خلاصنا وإسريك غضباك عنك هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل ركزك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصا إني أسمع ما يتكلم به من رب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسيه وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأن خلاصه قريب من جميع خائفه ليسكن المكتو في أرضنا الرحمة والحق طلاقيا البر والسلام تلاسمى الحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي سمرها البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته حميل يا رب أزناك واستمعني لأنني مسكين وبائس أنا أحفاظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإزغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنعك أعمالك كل الأمام الذين خلطهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائب أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك أعترف لك أيها الرب إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادك انظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص ابن أمتك اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب أعنتني وعزتاني وعزتاني أهل أساساته في الجبال المقدسة ياحب الرب